أعزائنا التلاميذ طلاب الصف الأول ابتدائي، اليوم عندنا درس علوم جديد هو الضوء والصوت. تمام. ما الضوء؟ عندما أدخل إلى غرفتي في الليل لا أرى الأشياء التي في داخلها إلا إذا أضأت الأنوار. لا يرى السائق الشارع في الليل إلا إذا ضاء أنوار السيارة أو كانت أنوار الشارع مضاءة. الضوء هو شكل من أشكال الطاقة يمكنني من خلاله رؤية الأشياء. الشمس هو المصدر الرئيسي للضوء على الأرض، وأحصل على الضوء من الشمس في النهار مما يجعلني أرى الأشياء بوضوح. هنا الشمس هي مصدر الضوء الرئيسي على الأرض. النجوم والأنوار المختلفة هي أيضا مصدر للضوء. النجوم تضيء السماء في الليل. ما هي الأشياء التي توجد في المنزل ونحصل منها على الضوء؟ هنا ما الصوت؟ أسمع أصوات زملائي والكثير من الأشياء كل يوم كالسيارات، التلفاز، جرس المدرسة. الصوت هو شكل من أشكال الطاقة لا يمكنني أن أشاهده ولكني أسمعه. الأشياء المختلفة تصدر أصوات مختلفة. هنا صوت العصفور يختلف عن صوت الجرس وعن صوت سيارة الإسعاف. تختلف الأصوات بعضها عن البعض. فمنها ما هو مريح سماعه أرغب بسماعه، ومنها ما هو غير مريح ويزعجني سماعه. حين يقرع جرس ينبهني أن وقت الحصة ينبهني ببداية وقت الحصة أو نهايتها. عندما أسمع الرعد أتوقع نزول المطر. هنا صوت البلابل يعتبر مريح جدا، أما صوت الحفر غير مريح، يسبب ضوضاء صوتية يعني صوت عالي. زين، كيف يحدث الصوت؟ عندما يقرع الطبل يهتز غشاءه ويصدر صوت. الصوت ينتج من اهتزاز الشيء. إذا توقف الاهتزاز يتوقف الصوت. الاهتزاز هو حركة الشيء إلى الأمام وإلى الخلف. السخانات الشمسية الطاقة تجعل الأشياء تعمل، وقد تكون في صورة ضوء أو حرارة أو صوت أو كهرباء. لو نظرت حولي سأجد الطاقة جزء لا يتجزأ من حياتي. كيف تساعدني الطاقة للحصول على الماء الساخن؟ تركب على أسطح المنازل سخانات شمسية تتكون من صناديق معزولة مغطاة بالزجاج، ويوجد داخلها ألواح سوداء تحتوي على أنابيب يمر الماء من خلالها. تمتص الألواح الحرارة من أشعة الشمس وتنقلها إلى الماء فيسخن، ويخزن الماء الساخن في خزانات خاصة توصل مع شبكة مياه المنزل. وهكذا ينتهي درسنا لهذا اليوم أعزائنا التلاميذ. أتمنى لكم مشاهدة ممتعة وإلى اللقاء.